جتني امبارح سيارة جي 2018. هاي البلاك مات، فيها ضربة من قدام. خليني افرجيكم اياها من جوا. يعني هاي 2018، يعني ورا شهرين 3 نزل الشكل الجديد. فيها ضربة هاي على اليمين، بدنا نصلحها. البونيت بده يتغير. بس هاي السيارة هو يعني كنا عم نحكي أنا وصاحبها إنه شو نعمل نغيرها للشكل الجديد، فأنا نصحته بإنه لا تلعب فيها، خليها على هالشكل هذا. ليش؟ لأنه هذا البادي بيختلف عن البادي الجديد. البادي الجديد غير البادي القديم، وإذا حولتها لهي السيارة البادي الجديد هيطلع منظرها بشع بالشارع، مبينة محولة. شوفوا لفة هذا البادي، شايفين اللفة؟ لفة الكورنر هون هيك لفوق، حتى الباب مع الباب هذا، شايفين الباب؟ هذا الباب بيفرق يعني 100% عن هديك السيارة. رح نروح على هديك السيارة وأفرجيكم شو الفرق. مشان هيك اللي بيحول تحويل مبين إنه محول بشع بيطلع ما حلو. شوفوا لفة هذا البادي، شوفوا هاي اللفة كبيرة والباب أكبر من هديك السيارة، فمبين تحويل ما حيطلع أوكي. أنا بحب السيارة على حالها، ما بعرف يعني حتى هدول بيختلفوا. هاي 63 على فكرة، وهاي الفيرست اديشن، وهديك فيرست اديشن.